Lesson number 1. The alphabets. ألف ألف باء باء تاء تاء ثاء ثاء جيم جيم حاء حاء خاء خاء دال دال لال لال راء راء زاء زاء سين سين شين شين صاد صاد ضاد ضاد طاء طاء ظاء ظاء عين عين غين غين فاء فاء قاف قاف كاف كاف لام لام ميم ميم نون نون واو واو ها
همزة همزة جا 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 جا